ديالي اليوم غادي يكون على خسوفينا. سوفوسينا اللي مريضه مسكينه في السبيطار، كنقولوا لها الله يشافيك، الله يعمل تاويل الخير. ولكني خصك تتعلم من الخطا ومن الدرس اللي كدوز منه. اليوم جا عندك بزوق اللي خسر عليك 50 درهم ديال دانون والوريده في اليد، وكيقول numéro التليفون ما خدامش عندك، ما خدامش عند فلانه، ما خدامش عند الفلانه، وكتنعس في السبيطار قدا وقدا الفلوس. اذا شني كتعني هاد الهضرة هادي؟ اذا صيفطوا لنا يبغى ي profiter فوق الطار ديالك. حضاري ثم حضاري، انتينا باقا جديدة في اليوتيوب. هاد المسائل كلهم خارجين خواتاتك مع شكون دار الفيديو. خرج بزوق اللي هو كياكل الاعراض ديال الناس، خارج يقول حشومه بنادم يضرب في الاعراض. انا ما فهمتش هذا البشر هذا، اقسم بالله ما فهمتكم. هي هزه الكتاب في يديها وتزمم فيه. شني غادي تقول؟ ها قندوس، ها قردوش، ها كتيكا، ها ما عرفتشني. وصلات الاعراض ديال عائشة اللي هي ما كتبانش في اليوتيوب بصفة نهائيا. انا ما عمري شفت قناة مربوحه كتعاطى، ورغم وقعوا لها المشاكل وكانوا كيتهجموا عليها الدار. خوتي المشاهدين، بغيتكم تتبعوا هذا الفيديو هذا من البداية حتى النهاية. انا ما كتعطيني لا قناة مربوحه ولا محبوبه ولا البهجة، ولا اني الكلام نقول ولا هاد الانسان انا ما عندي معاها والو، ولا اني الاعراض الناس ما تيرحمش. يوصلوها للسبيطار، يوصلوها للسجن، يوصلوها الله يحفظ بزاف د الحاجات. ولا اني كنقول انا اريت في هاد العواشر ديال رمضان على الابواب، هاد الانسانة هادي جيتي مع ولاد الناس. انا كنقولها لك مرارا وتكرارا، جيتي مع ولاد الناس وريت البهجة ما غيدخلكش للحبس، يدخل العائلة دخاه ولا عمو ولا هدايا، المهم العائلة نتوما يدخلك يشوفك في السجن ما غيحصلوش الشرف يدخل واحد الانسان للحبس. راه انت راه غلطتي فيه بزاف، فهمتي؟ غادي نزيد لك واحد الحاجة كذلك، ومثال يونس مرحوب مربوحه ظريف، ماشي شي واحد اللي كيحفر في الحفاري الناس ولا شي واحد كيبغي يتلذذ في شرف الناس. راه يوسف الزروالي كان كيتهجم عليهم الدار، يوسف الزروالي كان كيتعدى عليهم، وتبعوا المسطره القانون حتى عطالهم ربي العالمين الحق ديالهم، حتى عطالهم القانون الحق ديالهم. سمعتيني؟ ولا اني انتينا تغيتي بزاف على هاد الناس هادو، كيقولوا لك زيد زيد زيد. مشيتي للسبيطار ومازال غتمشي بوحدك، الا مشيتي للمحكمة كيهم الكلام ديالك بوحدك، كتلقاي راسك ما كتلقاي راسك متتبعين. المتتبعين اللي كيدعموك على الاعراض الناس ماشي متتبعين. انا الانسان اللي غتمشي على واحد الانسان بزق اللي هو لا يشرف الرجال المغربيين وينزل المراة حداه ويبقى يسب في الاعراض عباد الله، هذا ما كيتسماش راجل. راجل كيجيبها بدراعو. دابا انت كتخرج هاد مريم كتخرج تعاير، انت راه تصور المراة وتعمل وتصنع، هذاك الروتين ديالهم اليومي. حنا تشوفنا قناة البهجة احسن قناة، ما عمرنا تشوفنا دايرين الفضايح. تشوفنا قناة مربوحه كذلك ومثال تعرضت بزاف. يونس كان عمل اكس على اليوتيوب، كان مرض بالاكتئاب وما خرجش يجاوب، ملي كانوا بصح كيعايروه ويعايروا له يماه ويعايروه هو وردوه ماشي راجل وما عايرش. انتينا هاد القنوات كاملين كعملتي راسك صغيوار، اقسم بالله الا كاملين غادي يدعموك وكاملين غادي تكون نجمه في وسطهم. هما ما كيفرطوش بعضهم هاد العائلة هادي كاملين في مزيانه وفي العيانه. ولا اني انتينا غتوصل واحد الانسانة اللي تزوجت مده 7 سنين وغتخرج وغتقول الشرف ديالها وما عرفت شنو ومشاله وهادي وهادي، وتعمل القادوس وتعمل المهرز وتعمل ما عرفت شني وتعمل هوندا وتلصقها مع شي حد. هذاك الشرف واحد الانسان عطات لك في الخاص، عطيلها في الخاص. عندك معاه شي حاجة خليها في الخاص، ما تشوهش بها على العالم، ما تشوهش بها على العلن. نزيد لكم واحد الحاجة يا اخرى، ملي كتقول له هاد البزق بزق بزق، هاد الرعات الرجال هذا اللي كيخرج يقول لك السيدة ما داي لدا الحنة وما داي يدا الحنة، ياك واخا لا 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 يجيب لك التيسير ما داي يدك للحنه. ولا اني علاش ما قالك شي اختي ما تبقاش تدخل في الصراعات ديال اليوتيوب، انت ما دا يدك للحنه. العجوزة اللي غادي تشوفك ولا الولد اللي غادي تشوفك، شني كتعاود على هاد العائله؟ راه ما بقى حتى واحد يثيق فيك، يوسخ لك السمعة ديالك وانت مادة يدك الحنه. وغادي يقول لك انت مادة يدك الحنة اليوم وغدا يقول شوف شني خرجت على العائلة ديالها، حيتاش هي ما وقرت فيها حتى واحد، لا هاد القنوات لا كلشي، وما خليتي ما درتي. يعني انت مادة يدك الحنه، هاد الانسان كيفكر لك، راه كيطلع موراك ال live وكيطلع موراك ال AdSense، راه باغي غير يخدم بيك. هاد الرعواني هذا ديال بازوق، سمعتيني؟ جا خسر عليك 50 درهم، جاب لك الوريضه في اليد، زعما الصبوحي هاد النهار هذا، ها جوج دانونيس وما عاد شني، وجا عندك الكلينيكا يقول لك ما عاد شنو. حنا كنقولوا لك الله يشافيك والله يرد بك، اريتك وخذ في هاد الشيء هذايا وتمشي يا بنت الناس دير الشغل ديالك. السلعة نبيع ليك مزيناتك، باقي ما خصك حتى شي حاجه، بصحتك وبطونوبينتك وعايشة مستورة. اليوم وغدا يجيب ربي ولد الناس حيدك من هاد الوسخ ديال اليوتيوب، سمعتيني؟ حيد هاد اليوتيوب موسخ بزاف. راه العجوزة اللي غادي تشوفك اول مرة تعايرك بهذا الشيء، كنتي مزيانه ما تخرجش اسرار ديال عائلتك. راه اليوتيوب ماشي محكمه، الا عندك شي حاجة سيري للقانون، فهمتي؟ اللي كتقول له فتاح خرج يعاير فتاح، حتى في يماه كتعاير، حتى في الاسرار ديال خوتو كيتعايروا، سمعتي؟ عمرو حنايا اش كيقولوا له فتاح ما شفنا وصل لك ولا هضر عليك، يعمل les vidéos كيهضر، ولكن باش يهضر عليك انت لا، فهمتوا؟ محبوبه ما مزياناشي، بهجة ما مزياناشي، مربوحه ما مزياناشي، مزيان بزق، مزيانه مولات الشلاغم. مولات الشلاغم كي كانت مرا ومرموره، نهار اللي يجي عندها تعيط لك وتجبد لك وذنك وتقول لك اجي لهنا، انتينا باقا صغيرة، فهمتيني؟ وبنت باب الله، وسيري يا اختي تخدم الشغل ديالك، عمل روتينات ديالك وعمل جولات ديالك، والحمد لله عندك ما تعطي، ما تهضرش على الناس، ما توسخش عائلتك، انتينا باقا تعمل العيب في راسك وانتينا هذيك. ودابا احسن، ها الشكاية جات اليوم، مشي نتسامع لك البوليس، غدا مشي للتقديم، بعدو مشي للمحكمة، جات وحده يا اخرى عاود مشي للبوليس، عاود زيد للتقديم. علاش اختي ديالي انتينا على هاد الشيء هذا؟ انتينا عندك الناس احسن الناس، تخرج تقول اخوتي المغاربة ولا كان انا باقا صغيرة وغلط، وكون اختي انا شي حاجة دعموني ما عارفه والو في اليوتيوب، اجيو نطفيو هاد الشيء هدايا قبل ما تزيد تكبر وتزيد تعمق. يلا ها انتينا هادشي هدايا، اقسم بالله ينوضوا الناس ويهضروا، الحاج كبير باباه ايوب والحاجة وبا قدور متسامح ما عارف والو في هادشي هذا، وزيد وزيد، والناس محبوبه متسامحين. مش شحال اخوتي المشاهدين اللي ملا هو الناس سبوا فيهم وعايروهم وكيقولوا لهم الله يسامح لهم. شتي السيدة اللي كانت مع بازوق اللي مسميه نجوى، سباتهم وعايراتهم ورغم جات حتى لهنا للمغرب وعملت معاهم فيديو طلبت لهم المسامحة، قالوا لها الله يسامح لك، وشددت لهم في الشرف ديالهم. علاش انتينا ما ديريش هيداك وتطفي عليك هاد الشيء وتمشي ترتاح الدماغ ديالك؟ راه لا يسلط ربي العالمين طريق المحكمة على شي واحد. انا كنقولها ونصيحة هذه من عندي، انتينا معاك ولاد الناس اللي كيتفهموا الوضع، في مكانك توقف هاد الشيء هدايا، وفكرت تفتأل تخرج على برا دير شي حاجة في حياتك. هادشي اليوتيوب شنو غادي يعطيك؟ هاد اليوتيوب هذا يعطيك المشاكل، تجبد مشاكل اعراض الناس. دابا ساعة يستدعيوك البوليس، دابا هادي خدمة في اليوتيوب. مهم انا كنعاود لك هادشي هذا بالتجربة، مادام انت عندك الفرصة على مع ولاد الناس، عندك الفرصة تحتي مع العائلة ولاد الناس متسامحين، جمع عليك اختي العزيزة هادشي هدايا وسيري عينك ما دير. ما بزوق غادي بك الهوية، بزوق يطلع مولاك الفيديوهات، بزوق عمل الدار مراد الظهر ديال محبوبه، اكبر منافق على وجه الارض. السلام عليكم.